الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلاما
يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي مولاي
إلهي قد مد إليك الخاطئ المذنب يديه بحسن ظنه بك يا سيدي مولاي. إلهي قد جلس المسيء بين يديك مقرا لك بسوء عمله وراجيا منك الصفح عن زلله. إلهي قد رفع إليك الظالم كفيه راجيا لما لديك فلا تخيبه برحمتك من فضلك. إلهي قد جثى العائد إلى المعاصي بين يديك خائفا من يوم تجثو فيه الخلائق بين يديك مولاي. إلهي جاءك العبد الخاطئ فزعا مشفقا ورفع إليك طرفه حذرا راجيا وفاضت عبرته مستغفرا نادما. إلهي وعزتك وجلالك ما أردت بمعصيتي مخالفتك وما عصيتك إذ عصيتك وأنا بك جاهل ولا لعقوبتك متعرض ولا لنظرك مستخف ولكن سولت لي نفسي وأعانتني على ذلك شقوتي وغرني سترك المرخى علي. فمن الآن من عذابك من يستنقذني وبحبل من أعتصم إن قطعت حبلك عني فيا سوءتاه غدا من الوقوف بين يديك. إذا قيل للمخفين جوزوا وللمثقلين حطوا أفمع المخفين أجوز أم مع المثقلين أحط. ويلي كلما كبر سني كثر الذنوب ويلي
كلما طال عمري كثرت معاصي، فكم أتوب وكم أعود، أما آن لي أن أستحي من ربي. اللهم فبحق محمد وآل محمد اغفر لي وارحمني واغفر لي يا أرحم الراحمين وخير الغافرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك من بهائك بأبهاه، وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله. اللهم إني أسألك من جمالك بأجمله، وكل جمالك جميل. اللهم إني أسألك بجمالك كله. اللهم إني أسألك من جلالك بأجله، وكل جلالك جليل. اللهم إني أسألك بجلالك كله. اللهم إني أسألك من عظمتك بأعظمها، وكل عظمتك عظيمة. اللهم إني أسألك بعظمتك كلها. اللهم إني أسألك من نورك بأنوره، وكل نورك نير. اللهم إني أسألك بنورك كله. اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها، وكل رحمتك واسعة. اللهم إني أسألك برحمتك كلها. اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها، وكل كلماتك تامة. اللهم إني أسألك بكلماتك كلها. اللهم إني أسألك من كمالك بأكمله، وكل كمالك كامل. اللهم إني أسألك بكمالك كله. اللهم إني أسألك من أسمائك بأكبرها، وكل أسمائك كبيرة. اللهم إني أسألك بأسمائك كلها.
اللهم إني أسألك من عزتك بأعزها، وكل عزتك عزيزة. اللهم إني أسألك بعزتك كلها. اللهم إني أسألك من مشيتك بأمضاها، وكل مشيتك ماضية. اللهم إني أسألك بمشيتك كلها. اللهم إني أسألك من قدرتك بالقدرة التي استطلت بها على كل شيء، وكل قدرتك مستطيلة. اللهم إني أسألك بقدرتك كلها. اللهم إني أسألك من علمك بأنفذه، وكل علمك نافذ. اللهم إني أسألك بعلمك كله. اللهم إني أسألك من قولك بأرضاه، وكل قولك رضي. اللهم إني أسألك بقولك كله. اللهم إني أسألك من مسائلك بأحبها إليك، وكل مسائلك إليك حبيبة. اللهم إني أسألك بمسائلك كلها. اللهم إني أسألك من شرفك بأشرفه، وكل شرفك شريف. اللهم إني أسألك بشرفك كله. اللهم إني أسألك من سلطانك بأدومه، وكل سلطانك دائم. اللهم إني أسألك بسلطانك كله. اللهم إني أسألك من ملكك بأفخره، وكل ملكك فاخر. اللهم إني أسألك بملكك كله. اللهم إني أسألك من علوك بأعلاه، وكل علوك عال. اللهم إني أسألك بعلوك كله. اللهم إني أسألك من منك بأقدمه، وكل منك قديم. اللهم إني أسألك بمنك كله. اللهم إني أسألك من آياتك بأكرمها، وكل آياتك كريمة. اللهم إني أسألك بآياتك كلها. اللهم إني أسألك بما أنت فيه من الشأن والجبروت، وأسألك بكل شأن وحده وجبروت وحدها،
اللهم إني أسألك بما تجيبني به حين أسألك، فأجبني يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفزعي عند كربتي، ويا غوثي عند شدتي، إليك فزعت وبك استغاثت، وبك لذت لا ألوذ بسواك، ولا أطلب الفرج إلا منك، فأغثني وفرج عني يا من يقبل اليسير ويعفو عن الكثير. اقبل مني اليسير واعف عني الكثير، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي، ويقينا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي، ورضني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين. يا عدتي في كربتي، ويا صاحبي في شدتي، ويا ولي في نعمتي، ويا غايتي في رغبتي، أنت الساتر عورتي، والآمن روعتي، والمقيل عثرتي، فاغفر لي خطيئتي يا أرحم الراحمين.
اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. أيها الصائم طوبى لك بالشهر الكريم، قد أطعت الله حرا ذلك الفوز العظيم. أيها الصائم طوبى لك بالشهر الكريم، قد أطعت الله حرا ذلك الفوز العظيم. صمت طوعا طبت نفسا فزت حقا بالنعيم. صمت طوعا طبت نفسا فزت حقا بالنعيم. الموافون المقيمون الصلاة القائمون إنهم من رحمة الله هدى لا يقنطون. وبسر العروة الوثقى فهم مستمسكون. وبسر العروة الوثقى فهم مستمسكون. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. أيها الصائم أبشر بفراديس الجليل، تحتها الأنهار تجري كوثرا أو سلسبيل. وعلى الله توكل إنه نعم الوكيل. وعلى الله توكل إنه نعم الوكيل. إن عطشتم وشربتم عذب ماء فاذكروه، ظامئا دون الفراتين شفيعا تجدوه. إن عطشتم وشربتم عذب ماء فاذكروه، ظامئا دون الفراتين شفيعا تجدوه. يوم تسود وجوه يوم تبيض وجوه. يوم تسود وجوه يوم تبيض وجوه. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. لأولي الألباب للناس لأرباب العقول، حكمة الباري تجلت في أحاديث الرسول. هي في صوم تصح بعد برهان النزول. هي في صوم تصح بعد برهان النزول. لا تسل ساقي عطاش الطف عن سر الحياة، حين أضمت دوحة الدين كفوف الظلمات. لا تسل ساقي عطاش الطف عن سر الحياة،
حين أضمت دوحة الدين كفوف الظلمات، سقيت من دم كفيه على شاطئ الفرات، سقيت من دم كفيه على شاطئ الفرات. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. يا بشيرا يا نذيرا يا ضمين المسلمين، قد ضمناك شفيعا عند ذي العرش مكين. يا بشيرا يا نذيرا يا ضمين المسلمين، قد ضمناك شفيعا عند ذي العرش مكين. إنني العبد الموافي أيها القاضي الحسيب، يا غفورا يا رحيما يا سميعا يا مجيب. عنك قد أبعد لكنك مني لقريب، عنك قد أبعد لكنك مني لقريب. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. هي بسم الله بدءا وهو رحمن رحيم، فاستعذ بالله من وسواس إبليس الرجيم. وأقم وجهك للدين حنيفا يا مقيم، وأقم وجهك للدين حنيفا يا مقيم. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. إمساك إمساك غفر الله لكم يا مؤمنين. إمساك إمساك غفر الله لكم يا صائمين. إمساك إمساك يا الله يا صائمين يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي، قصرت الألسن عن بلوغ ثنائك كما يليق بجلالك، وعجزت العقول عن إدراك كنه جمالك، وانحسرت الأبصار دون النظر إلى سبحات وجهك، ولم تجعل للخلق طريقا إلى معرفتك إلا بالعجز عن معرفتك. إلهي، فاجعلنا من الذين ترسخت أشجار الشوق إليك في حدائق صدورهم، وأخذت لوعة محبتك بمجامع قلوبهم، فهم إلى أوكار الأفكار يأوون، وفي رياض القرب والمكاشفة يرتعون، ومن حياض المحبة بكأس الملاطفة يكرعون، وشرائع المصافات يردون. قد كشف الغطاء عن أبصارهم، وانجلت ظلمة الريب عن عقائدهم وضمائرهم، وانتفت مخالجة الشك عن قلوبهم وسرائرهم، وانشرحت بتحقيق المعرفة صدورهم. يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي، أسكنتنا دارا حفرت لنا حفر مكرها، وعلقتنا بأيدي المنايا في حبائل غدرها، فإليك نلتجئ من مكائد خدعها، وبك نعتصم من الاغترار بزخارف زينتها، فإنها المهلكة طلابها، المتلفة حلالها، المحشوة بالآفات، المشحونة بالنكبات. إلهي، فزهدنا فيها، وسلمنا منها بتوفيقك وعصمتك، وانزع عنا جلابيب مخالفتك، وتول أمورنا بحسن كفايتك، وأوفر مزيدنا من سعة رحمتك، وأجمل صلاتنا من فيض مواهبك، واغرس في أفئدتنا أشجار محبتك، وأتمم لنا أنوار معرفتك، وأذقنا حلاوة عفوك ولذة مغفرتك، وأقرر أعيننا يوم لقائك برؤيتك، وأخرج حب الدنيا من قلوبنا كما فعلت بالصالحين من صفوتك، والأبرار من خاصتك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. يا أرحم الراحمين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. جل جلالك أنت العزيز وأنت غفار الذنوب وأنت أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن عليًا ولي الله. أشهد أن عليًا وأبناءه المعصومين حجج الله. حجج ونعم الحجج. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد
اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات.